السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بيكم معايا فيديو جديد مني. فيديو النهاردة ان شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل جلافز جوانتي بأصابع، مع إضافة فكرة جديدة، فكرة عبقرية ومبتكرة وكمان عملية جدا. الفكرة بتاعتي هي في اننا نشغل الجوانتي بتاعنا او الجلافز بتاعنا كله بأصابع، لكن هنيجي عند صباع السبابة والإبهام وهنعمل لهم غطاء. يعني ايه غطاء يا رندا؟ يعني انا بشتغل الجلافز بتاعي الصباع، كل صباع فيهم لغايه نصه، وباجي للنص التاني بخليه بيتفتح ويتقفل، يعني ممكن ترتديه وممكن تخلعيه، علشان خاطر لو بتكتبي حاجه، لو ماسكه الموبايل محتاجه مثلا التاتش او التابلت، يسهل عليكي بدل ما تقلعي الجلافز كله، لا سهل ان انت تخلعي بس الغطاء اللي هو فوق الصباع دوت وترتديه تاني في اي وقت. بالنسبه للقياده، في ناس كتير بيفضلوا ان يكون الاصابع تكون الجوانتي بدون اصابع عشان خاطر يتحكموا في القياده وكده، لكن انت عندك الفرصه في ان انت يكون الجوانتي باصابع، وفي نفس الوقت الاصابع دي ممكن نعمل لها غطاء يسمح لنا بخلعه بدون ما نخلع الجوانتي كله. هنشوف دلوقتي. اول حاجه طبعا بنشوفها مع بعض دلوقتي ازاي تقدري تعملي جلافز لاي حد. اما الشخص، وده الافضل بالنسبه لي طبعا وبالنسبه لكل اللي بيشتغلوا، ان يكون الشخص قدامك وبتشغلي على ايده على طول، يعني بتفضلي تشغلي وتقيسي المقاس على طول مباشره. او الحل التاني طبعا، وده اضعف الايمان طبعا بالنسبه للناس اللي مش الشخص موجود قدامهم وبيشغلوا لحد معين، ان هو يعمل لها مقاس على ورقه. طب مقاس على ورقه ده بيكون ازاي؟ انت بتحطي كف الايد بالشكل دوت زي ما احنا شايفين اهو، وبترسمي بالقلم، بتتنك ماشيه كده بالقلم بالطريقه دي، وحاولي ان هو يكون مفتوح اكتر شويه. يعني انا كده كده اخدت المقاس دوت بالشكل ده، هو مفتوح كده خلاص. وبتشتغلي على المقاس اللي انت واخداه في الورقه بالطريقه دي. طيب، اول حاجه نبدا نعملها هي طبعا المكان اللي هو بيكون الاسوره بتاعه المعصم بتاع الجوانتي. هنشتغل مع بعض بخيوط كارما، خيط متوسط السمك مع ابره رقم 4 ملم. المفروض ان انا طبعا الخيط دوت من 4 ل 5 ملم. هي التعليمات بتاعته اهي، هما كاتبين التعليمات الخاصة بالتريكو، لكن هو كروشيه وتريكو أنا بستخدم فيه من 4 ل5. أنا محبتش استخدم ولا 4.5 ولا 5، لأن طبعا الجلافز أو الجوانتي بيكون مش طويل قوي، فما عنديش المساحة الكافية، لأن لو استخدمت رقم 5 هتكون غرزها ضخمة قوي، وأنا مش عايزة كده. أنا عايزة حاجة تكون تسمح لي بالشغل بشكل سهل وبسيط، وفي نفس الوقت ما تضخمش عليا الشغل. ممكن نشغل الجوانتي بغرزة الحشو، لكن هحسها ان هي هتكون قاسية شوية، مش تخليكي تحركي ايدك بطريقة سهلة في الجوانتي. طيب، غرزة العمود بلفة لو اشتغلتيها هتحسي بفراغات في داخل الشغل، الا اذا كنتي بتستخدمي خيوط صوف رفيعة. لو خيط صوف رفيع مع ابرة صغيرة هتقدري تستخدمي غرزة العمود بلفة. ليه؟ لان هتكون الارتفاع بتاعها والمسافات بتاعتها هتكون قصيرة، لكن في نفس الوقت برضك هتحسي ان في فراغات ما بين العمود والتاني، فيعني ما انصحش انك تشتغلي بالغرزتين دول، ولا الحشو ولا الغرزة العمود بلفة. احنا هنشتغل خير الامور الوسط، نشتغل بغرزة النصف عمود ونخليها كده حاجة في الوسط، لكن طبعا انت ممكن تشتغليه باي نوع غرزة من الغرز زي ما انت حابة. طيب، بداية الشغل بتاعتنا عندنا بدايتين، اما ان انت تشتغلي يعني تشتغلي مجموعة سلاسل على قد المعصم بالظبط وتقفليهم بمنزلقة في النهاية، بس طبعا تدي لنفسك مساحة انك تدي وسع، بحيث ان بصي مش هتقيسي بقى المقاس المعصم نفسه، لا هتيجي عند المكان ده، كلوة الايد دي، ما بيسموها كلوة، يعني مش عارفة هي اسمها المكان ده. حتى كمان حتى لو ضمتيه مش مشكلة، بس تاخدي المقاس ده كده تقفليه الدايرة بتاعتك كده. ليه؟ لان انا طبعا عشان ادخل واخرج الجوانتي انا لازم امر من خلال المنطقة دي، شايفين؟ اعمل جزئية دي تكون تسمحي طبعا ان انا ادخل واخرج منها، وتشتغلي تقفليها، وبعد كده بترفعي طبعا وتشتغلي غرزة البليسيه اللي هي بريد امامي وبريد خلفي لمسافة 3 او 4 او 5 سطور. دي طريقة. والطريقة التانية اللي هي طبعا هتكون غرزة الاستيك او غرزة المطاط، اللي هي بتكون ازاي؟ ان احنا بنشتغل مجموعة من السلاسل بتكون ارتفاعها ارتفاع المنطقة دي اللي هي المعصم بتاع الايد، وبعد كده بنشتغل عليها بغرزة الحشو او النصف عمود، ايا كان بقى الغرزة اللي تشغلي بيها، بس افضل الحشو في المنطقة دي بس. ان احنا نشغل بغرزة الحشو في الضلع الخلفي، الباك لوب للغرزة على مسافة السطور اللي هرتفعها كلها. الطريقة اللي هنشغل بيها دلوقتي، انا اسفة طبعا الاضاءة فصلت، دي الطريقة اللي ان شاء الله هنشغل بيها دلوقتي، افضلها اكتر لان هي بتكون
مطاطة ومرنة اكتر، تسمح لنا طبعا بان احنا نخلع او نرتدي الجلافز بدون ما يمط معانا ويترهل يكون شكله وحش. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هلف الخيط بالشكل دوت، نعمل مجموعة من السلاسل. هتكون على قد ايه المجموعة من السلاسل؟ الارتفاع اللي انت حباه للمكان المعصم، الاسورة بتاعت الجوانتي. هرتفع، هلف الخيط حلقة بالشكل ده، هدخل في الحلقة بتاعتي، هلف الخيط واخرج منها. طرف الخيط القصير بشده وبقفل عقدة بداية. علشان ترتفعي سلاسل او مجموعة من السلاسل بيكون معاكي على الابرة حلقة، بتلف الخيط وتخرجي من الحلقة كده معاكي سلسلة. هرتفع 10 سلاسل كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هكتفي بالعشرة. ليه العشرة دول؟ هيكونوا الطول اللي هنا اللي هي ايه عند ايدي. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وزي ما قلت لكم تقدروا تشتغلوا بالنصف عمود او زي ما انتوا حابين، بس طبعا اضيق واحدة فيهم للمنطقة دي هتكون غرزة الحشو. بسيب غرزة الارتفاع، وعندي هنا سلاسل البداية. بيكون عندي زي ما احنا شايفين الباك لوب اللي هو الضلع الخلفي، والفرونت لوب اللي هو الضلع الامامي. بشتغل طبعا الاسهل والافضل ان انتي تشتغلي في الباك لوب اللي هو الضلع ايه الخلفي، اللي هو بيكون بعيد عن وشي. هسيب سلسلة الارتفاع وهروح للغرزة الأولى، هدخل فيها. أنا طبعا معايا حلقة على الإبرة، هدخل ألف الخيط وأخرج. معايا كده حلقتين، بلف الخيط وأخرج من الاتنين كده. دي رقم 2 3 4 5 6 7 8 9 10. الشكل ده كده أول راوند بالنسبة لي. عدد السطور اللي بتشتغليها بتكون لغاية ما تلفي على أسورة الإيد. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو. خلاص المنطقة دي كلها بشغلها بغرزة الحشو. انا كده خلاص عندي حرف الفي او رقم السبعة زي ما يسمى طبعا في الكروشيه، او مثل ما يسمى في الكروشيه. تحت حرف الفي بيكون عندي ايه الفراغ زي ما احنا شايفين. انا طبعا ما بشتغلش بقى على الفراغ ده دلوقتي، انا هشتغل في ضلع من الاضلاع دي. ايه هو الضلع اللي انا هشتغل فيه؟ الضلع الخلفي. الضلع الامامي ده هو اللي يكون قدام وشي، مش هشتغل فيه. هشتغل في الضلع الخلفي اللي هو بيكون بعيد عن وشي للناحية التانية. يبقى انا كده بعد ما ارتفعت سلسلة الارتفاع هروح لاول غرزة اهي. عندي الضلع الامامي اهو مش هشتغل فيه، هدخل في الضلع الخلفي، هلف الخيط واخرج واشتغل غرزتي بشكل طبيعي. الغرزة اللي بعدها وكل السطور وكل الغرز طبعا وكل السطور اللي جاية هتكون في الضلع الخلفي. الضلع الخلفي يا جماعة مش الامامي. كتير منكم بيقولوا لي انت بتشتغلي في الضلع اللي هو اللي قدامنا على طول. ما هو بيكون قدامكم عشان انا جايبة الشغل كده، مايلة الشغل كده، لكن والله هو الضلع الخلفي اللي هو بيكون بعيد عن وشي. بصوا دوت الامامي اللي قدام وشي على طول. هشتغل بقى غرزة حشو على كل غرزة بتقابلني في الباك لوب اللي هو الضلع الخلفي من الغرزة. يعني ما بشتغلش تحت حرف الفي كامل، وما بشتغلش في الضلع الامامي، بشتغل في الضلع الخلفي الباك لوب بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين، حتى نصل الى اخر غرزة للضلع الخلفي بتاعنا. شايفين بقى اللي حصل ايه او اللي نتج عندي ايه؟ بصوا اهي دي الغرزة بتاعتي عاملة زي التمانية، ومن جوه بتكون ايه مقفولة كده كأنها ايه زجزاج. تاني برتفع سلسلة والف الشغل بتاعي الناحية التانية، وبرضك في الضلع الخلفي للسطر بتاعي كله بدخل في كل غرزة في الضلع الخلفي. ميل الشغل بتاعك كده عشان تشوفي الضلع الامامي والضلع الخلفي، يكون سهل عليكي تدخلي في الضلع الخلفي بكل سهولة. هشتغل بقى انا بالطريقة دي. عدد السطور اللي هو هيكون ايه؟ عدد السطور اللي هو هيكون يلف حوالين ايديا من هنا، وبعد كده هنقفله من المنطقة دي. هكمل بقى انا ارتفاعه في نهاية الشغل بتاعي كله. هشوف انا هوصل لقد ايه على حسب بقى ايه المعصم بتاعي. هقول لكم بعد كده احنا وصلنا لكام سطر. لكم تاني بالشكل ده ارتفعت 30 سطر زي ما احنا شايفين، شكل الزجزاج بالظبط كده. المقاس او المساحة بتاعتي تسمح لي ان انا ايه اقفل المعصم بتاعي. خلاص لما بقفل كده والاقي المعصم بتاعي اقدر اقفل ايه المقاس بتاعي. هجيب بقى ايه الوشين على بعض بالشكل ده. هرتفع سلسلة واحدة بس، هدخل في الضلع الخلفي او في المكان هنا في الغرزة دي مرة وفي الغرزة دي مرة، واشغل غرزة منزلقة اهو، والغرزة اللي بعدها الضلع الخلفي هنا، والحلقة اللي موجودة هنا في السلاسل التانية.
وبفضل امشي بمنزلقة. لو حابة تخيطي بخيط وابرة ماشي، حابة تقفلي بغرزة الحشو، يعني ان انتي تشبكي بغرزة الحشو ماشي، اي طريقة بتفضليها اشغلي بيها. انا بفضل الطريقة دي لان طبعا هشتغل ايه في باقي الجلافز بتاعي بنفس الخيط. بالشكل ده اهو. انا هنا كده هحول الشغل بتاعي بالشكل ده هنا زي ما احنا شايفين كده. خلاص بقى مقفول معانا الشغل بتاعنا. هجيب بس طرف الخيط اللي هو ايه انا عايزة اخفيه ده بتاع البداية، عايزة اجيبه في الخلف هنا. هرتفع سلسلتين بقى ارتفاع غرزة النصف عمود. لو حابين تشغلوا بغرزة الحشو او غرزة العمود او اي غرزة طبعا انتوا حابين تشغلوا بيها مفيش مشكلة. هرتفع 1 2 ارتفاع سلسلتين اللي هم ارتفاع غرزة النصف عمود. مش هعتبرهم من العدد معايا. انا عندي دلوقتي ايه شايفين الغرز جاية بالعرض عندي، هعتبر الجنب دوت اللي نازل لتحت غرزة، والمكان اللي طالع لفوق هنا غرزة اهو. يعني انا كده 1 والمكان ده كده 1. هلف الخيط هدخل هنا بنفس الفراغ طبعا بتاع السلاسل اللي طلعت منه، الف الخيط واخرج، والف الخيط واخرج من 3 حلقات بالشكل ده اهو. انا عايزة اعد كده 1 دي 2 غرزة النصف عمود بيكون معايا حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين. هدخل فين في الفراغ اللي هيقابلني اللي هو مرة اللي طالع فوق ده، الف الخيط واسحبه واخرج معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج منهم هما ال3 مع بعض. تاني بلف الخيط بدخل الفراغ اللي انا عايزاه هنا بقى اللي نازل، الف الخيط واسحبه واخرج معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم هما ال3 مرة واحدة. تاني عندي بقى الفراغ اللي طالع فوق، يعني مرة نازل مرة طالع مرة نازل مرة طالع، واشتغل غرزة نصف عمود وهكذا بقى ايه لغاية ما اخلص الراوند بتاعي كله ب30. احنا طبعا بالعرض كده 30 هنلاقيهم برضك هم يعني لما نلف حواليهم هنلاقيهم هم 30. هكمل غرزة نصف عمود على كل فراغ يقابلني، يعني ده مرة 1 واللي نازل تحت 1 واللي طالع فوق 1 واللي نازل تحت 1 وهكذا. هكمل غرزة نصف عمود على كل غرزة تقابلني وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلصت الراوند بتاعي ب30 غرزة نصف عمود. هنا هنيجي بصوا سلسلتين الارتفاع هدخل في النص كده ما بينها وبين الغرزة اللي احنا اشتغلناها الأولى، وهقفل بغرزة منزلقة. هرتفع سلسلتين ودايما مش هحسب السلسلتين دول معايا من العدد. هدخل فوق أول غرزة هتلاقيها هنا في نفس الفراغ بردك، هشتغل غرزة زيها، وفوق كل غرزة خلاص بقى عندي حرف الفي عادي بشتغل في الفراغ بتاعه من تحت بيكون عندي حرف الفي كامل على الإبرة. بشغل غرزة نصف عمود فوق كل غرزة بتقابلني زي ما احنا شايفين كده. طب لغاية ايه يا رندا؟ هقول لكم دلوقتي. ادي البداية بتاعتي هنا اهي، بسم الله. بصوا المكان ضيق اهو زي ما احنا عايزين، وفي نفس الوقت بيسمح لايدي ان هي تدخل. طيب بصوا انا عايزة اشغل لغاية فين؟ مفروض ان انا بشغل المنطقة دي لغاية المكان اللي ايه قبل ايه ما اجي للحتة اللي هتبدأ توسع معايا. لسه فاضل لي ايه كمان سطر ولا حاجة، يعني هشتغل كمان مش هقول سطرين عشان الخيط بتاعي سميك، هشتغل كمان سطر. يعني هشتغل السطر اللي انا بشتغله ده وسطر كمان عليه بنفس الطريقة وبنفس العدد. هكمل السطر دوت والسطر اللي بعده. ان احنا طبعا في نهاية السطر بنقفل بمنزلقة وبنشتغل فوق كل غرزة غرزة زيها لغاية نهاية الراوند. بقفل بمنزلقة في الغرزة الاولى او ما بين ايه طبعا السلاسل الارتفاع اللي احنا ايه يعني تالت سلسلة ارتفاع احنا ارتفعناها خلاص، اللي هي ايه احنا ارتفعنا سلسلتين والتالت واحدة اللي هي العمود نفسه او النصف عمود بتاعي. هشتغل بقى بنفس الطريقة لغاية ما اخلص السطر ده والسطر اللي بعده وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني بالشكل ده زي ما احنا شايفين. خلاص انا كده بعد 3 سطور من الارتفاع بنفس العدد 30 غرزة نصف عمود. هبدأ بقى بعد كده ايه هتجيلي المنطقة دي اللي بيكون فيها طبعا ايه زيادة، المكان هنا غير المكان هنا طبعا. بنبدأ طبعا نعمل تزايد.
بدخل في تاني سلسلة ارتفاع اهي، وارتفاع سلسلتين ومش هنعتبرهم من العدد. معايا بقى ايه، عايزة ماركر معايا، هلف الخيط وفي اول غرزة هدخل بشتغل مرتين، يعني بعمل تزايد فوق اول غرزة من الغرز بشتغل فوقيها مرتين كده، واحد، تاني في نفس الفراغ اتنين، ومليش علاقة بالسلسلتين الارتفاع، دول مجرد ارتفاع مش اكتر. فوق طبعا ايه هنسيب سلسلتين الارتفاع، وهحط الماركر بتاعي فوق اول غرزة اشتغلتها. الغرزة اللي بعدها بدون تزايد، يعني فوقيها غرزة واحدة بس. الغرزة اللي بعدها فيها تزايد، يعني هشتغل فوقيها مرتين كده، واحد، تاني في نفس الفراغ اتنين. هحط الماركر بتاعي فين؟ هحطه في تاني غرزة اللي هي الأخيرة طبعا من التزايد بالشكل ده. يبقى أنا دي منطقة التزايد بتاعة اللي هو صباع الإبهام، اللي هفضل أعمل فيها تزايد لغاية ما أوصل إيه للمكان طبعا اللي هيكون، شايفين المنطقة دي الحاجز ده، لغاية ما أوصل للمنطقة دي عشان أبدأ بقى أشتغل إيه صباع إيه الإبهام بتاعي. هشتغل بقى بعد كده خلاص، أنا مش هشتغل تزايد تاني في السطر كله غير في المكان ده اللي أنا حاطة فيه الماركر بتاعي. هشتغل بقى بعد كده على كل الغرز اللي تقابلني، فوق كل غرزة غرزة زيها. هكمل الراوند دوت وارجع لكم نشوف هنتزايد مع بعض تاني ازاي. انا كده في نهاية الراوند وخلاص هنقفل بمنزلقة في تاني سلسلة ارتفاع. هرتفع سلسلتين واتفقنا ان ملناش علاقة بيهم، مجرد ارتفاع. هاجي هنا هشيل الماركر الاول وهشتغل فوق اول غرزة مرتين، لسه بفضل اعمل تزايد. طب هفضل اعمل تزايد لغاية امتى؟ لغاية ما اوصل للمكان اللي انا اتفقت معاكم دوت، حتى نحدده بالقلم، لغاية ما اوصل للمكان ده، ومش لغاية عنده بالظبط، يعني محبذ ان احنا نكون تحت منه شوية، عشان ما تنسيش ان انت لسه هترتفعي وتشتغلي بقية الصباع. هدخل فوق اول غرزة بشغل فوقيها مرتين كده، واحد، تاني في نفس الفراغ اتنين، وهحط الماركر بتاعي عند اول غرزة تاني. طيب انا اشتغلت فوق اول غرزة مرتين، هشتغل الغرزة اللي بعدها مرة واحدة بدون تزايد، والغرزة اللي بعدها فوقيها غرزة واحدة بدون تزايد كده اتنين، والغرزة اللي بعدها غرزة واحدة بدون تزايد كده تلاتة. يبقى انا اشتغلت اول واحدة تزايد، بعد كده تلاتة بدون تزايد، وهروح لاخر واحدة واشغل فيها مرتين كده، واحد، وتاني في نفس الفراغ اتنين، وفي تاني واحدة بحط الماركر بتاعي. وبعد كده بكمل الراوند بتاعي بعد خلاص ما حطيت الماركر في اخر غرزة من التزايد. بشتغل على كل غرزة غرزة واحدة بس لغاية ما اوصل لنهاية الراوند بتاعي بالشكل ده، كل غرزة فوقيها غرزة واحدة بس. نشوف بقى احنا ايه، احنا بصوا بيبدأ المكان معايا نتزايد كده في زيادة. بصوا المكان اهو اللي فيه تزايد عند الخط بتاع الصباع، لسه طبعا محتاجة تزايد سطر او سطرين كمان لغاية ما اوصل ايه للمكان اللي قبل ايه المكان ده اللي هو الفيصل ما بين الصباعين. هشتغل بنفس الطريقة، يعني السطر الجاي هيكون التزايد فين؟ التزايد في اول واحدة وفي اخر واحدة موجودة عندي فيها الماركر، وما بين الغرز دي الغرز اللي في المنتصف ما فيهاش تزايد. يعني التزايد فين؟ بس في اول واحدة اللي فيها الماركر وفي اخر واحدة اللي فيها الماركر، بشتغل فوق كل واحدة فيهم مرتين. هكمل بقى بطريقة التزايد بتاعتي زي ما احنا شايفين، بشتغل سطرين تلاتة زي ما انت حابة لغاية ما توصلي للمكان اللي هو الفيصل دوت. هكمل وارجع رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين. بصوا خلاص انا وصلت لغاية فين؟ لغاية المكان ده اهو اللي هو الفيصل ما بين بتاع الصباع بتاعي. بصوا دلوقتي خلاص مكان بقى ايه التزايد اللي هنا ومكان التزايد اللي هنا، عاملة زي السبعة، واخدة كل المكان بتاع الصباع اللي هو ايه الابهام دوت. وهنا خلاص مرتاحة زي ما هو، بس لسه طبعا محتاجة ارتفع. هرتفع لغاية فين؟ لغاية المكان ده، يعني كمان تقريبا سطرين، مش يعني مش هزود كتير لان لغاية ايه الحز او الحاجز بتاع المكان ده. طيب دلوقتي انا لو حبيت افصل هنا اهو، بصوا خلاص انا لو جيت امسك دي مع دي خلاص انا هحط ايه الجلافز في المكان اللي انا فيه. انا كنت ايه واخده سلسله بس عشان اشد الخيط بيها، رجعتها تاني
خلاص بصوا المكان بقى اللي هو السبعة بتاعتي دي التزايد بتاعي كله هفصلهم خلاص يكونوا مكان صباع الابهام. هشيل دوت، هرتفع، همشي بس ايه، انا عندها اساسا مش محتاجه امشي عليها لما منزلقه. هرتفع سلسله 2. شوفي ايديكي هتحتاج 2 ولا 3، وهشيل الماركر من الناحيه التانية وهدخل هنا ايه وهقفل بغرزه منزلق زي ما احنا شايفين. انا كده قفلت المكان طبعا بتاع ايه الصباع اللي هو الابهام. في المكان ده هرتفع 1 2، بس طبعا قبل ما بشتغل بأكد على المقاس بتاعي. بصوا خلاص انا عندي هنا كده الابهام مرتاح، سلسلتين كافيين. لكن طبعا اللي ايده بتكون مقاسها اعرض او اسمن شوية ممكن تاخدي 3 سلاسل اللي هي المسافة من هنا لهنا. طيب انا دلوقتي محتاجة اشتغل فين؟ محتاجة اشتغل بقى ايه المسافة المكان اللي هنا ده كله. هشتغل سطرين او 3 لغاية ما اوصل للمكان العلامة دي، شايفين هنا لغاية الحرف ده. هشتغل على ايه بقى؟ نقلع تاني. انا هنا اهو ارتفعت سلسلتين في نفس المكان اللي انا فيه. هلف الخيط واشتغل غرزة نصف عمود، وهشتغل على كل غرزة تقابلني غرزة نصف عمود زيها زي ما احنا شايفين اهو بالشكل دوت لغاية ما اوصل ايه. هلف طبعا كده لغاية ما اوصل للطرف ده، ولما اوصل للطرف ده هلاقي السلسلتين هشتغل عليهم غرزتين نصف عمود. هرجع لكم تاني يعني انا هشتغل السطر دوت وارجع لكم تاني نشوف هنا هنشتغل على السلسلتين ازاي. رجعت لكم تاني، انا كده خلاص لفيت الدوران ده كله اهو وطلعوا معايا 29 غرزة. هاجي هنا عند السلسلتين بدخل في كل واحدة فيها مرة، ادي كده 30 ودي يبقى 31. في تاني سلسلة ارتفاع هدخل واقفل بغرزة منزلق. خلاص بالشكل دوت بقى انا هرتفع سطرين كمان. نشوف كمان قبل ما ارتفع. ارتفع 1 2. بصوا محتاجين حوالي سطرين كمان بالظبط اهو عشان يكون شغلنا مرتاح. هشتغل سطرين بنفس العدد اللي معايا ده زي ما احنا شايفين، وبعد كده هرجع لكم نقسم الاصابع مع بعض. رجعت لكم تاني وبالشكل ده زي ما احنا شايفين. خلاص لو وصلت ايه لمكان الفيصل بتاع الاصابع خلاص ده في المرحلة دي تقدري تحددي بقى ايه مكان الاصابع بتاعتك. طيب نقدر نحدد بطريقتين، والافضل طبعا هي اللي بعد اللي احنا هنعملها دي، ان انا بجيب، ناخد الماركر ده افضل، باجي هنا عند فيصل الصباع حتى انا معدتش، وباجي بحط ماركر ايه عند الصباع، بس حاول نوسع شوية بالشكل ده اهو. حددت مكان الصباع والصباع التاني بالشكل ده، وايه المكان التالت اللي هو عند الصباع السبابة بالشكل ده. ان انت بتحددي مكان الاصابع بتاعتك وانت لابسه الجلافز، ودي طريقه صحيحه. وناخد بالنا، بص وانا لابسه الجوانتي صباعي ده جاي كده، يعني لما تيجي تحددي المقاس تكوني بتحددي المقاس وصباعك معمول بالشكل ده اهو. بصي بالطريقه دي عشان يكون الجوانتي بتاعك مظبوط ومرتاح زي ما انت شايفه كده اهو. او ان انتي، هفك طبعا ايه العلامات دي
وبعلم بطريقة تانية، وهي ان انا بقلع الجلافز بتاعي بالشكل ده. ودي طبعا هتكون ايه الخطوة التانية، واللي دي تكون افضل شوية. بصي، احنا لو احنا عاملين الجوانتي بتاعنا كده وجيتي حددتي يعني مثلا هنشوف احنا معانا كام غرزة دلوقتي. احنا قلنا معانا كده 32 غرزة. لو قسمتهم على الاربعة، نقول مثلا لكل صباع منهم 10، يبقى سوري، لا 32 على 4 هتديني 8، يعني كل صباع من الأصابع هياخد ايه 8 غرز. طيب لو طلع 31 أو طلع مثلا ايه لو 31، يبقى كل واحد فيهم هياخد 8، إلا آخر واحد هياخد كام؟ هياخد 7. نقص دايما العدد اللي هينقص معاكي نقصيه من أصغر صباع، لأن هو بيكون أصغر. طيب طريقة أخدك للمقاسات، يعني أنا لو عملت الشغل بتاعي كده وعديت كل واحد فيهم 8 وحطيت الماركر، كده غلط. ليه غلط؟ عشان انا لما باجي طبعا ايدي جايه ليها شكل كده، ايدينا مش جايه مفروده كده، لا ايدينا جايه كده. الصباع ده دايما بيفتح ويقفل للداخل وللخارج، صح؟ يبقى لما اجي اقيس الايد اللي على الشمال، يعني طبعا الايد اللي على الشمال هتختلف عن اليمين في حركه واحده بس، مش في طريقه الشغل كله. يعني انا دلوقتي احنا بنعمل الايد اللي هي اليسرى، اليد اللي على الشمال دي. لما اجي ايه اخد المقاس بتاعي، مخليش مكان البدايه بتاعتي دي هنا، لا هجيب الصباع بتاعي، بصوا هعدل الشغل بتاعي كده اهو. كده انا مظبوط المقاس بتاعي. ليه؟ انا جبت الصباع دوت مرتاح كده داخل كلوة الايد، يعني داخل الايدين بصوا انا وانا ماسكه بحرك صباعي، صباعي مقفول على داخل الايد على بطن الايد. اذا انا لما اجي اخد المقاس بتاع الجوانتي كمان لازم اخد المقاس بالشكل ده. بيكون الصباع دوت السبابه اهو كده، ايدينا جايه كده، صباع السبابه ده عند الابهام، يعني الابهام بيكون ايه على السبابه كده. يعني انا هنا الابهام اهو وفوقيه السبابه على طول. مقاسي بقى بالشكل دوت هيكون مظبوط. هعد بقى الغرز بتاعتي واحط الماركر للاربع اصابع. طيب لما تيجي تعملي الجهه اليمين دي كده، الجهه الشمال انا لو لابسه هيكون ايه بالشكل ده، صح؟ الصباع دوت الابهام داخل لجوه. طيب لليمين هاجي اعمله ازاي؟ لليمين مفيش مشكله اهو، بعد الشغل بقى كده واجيب الصباع لليمين، مفيش اي مشكله ومش معضله، يعني مش ازمه. وبريح الصباع بالشكل ده. لما باجي البس بيكون لجهة اليمين، وببدأ احط الماركر بتاعي. بحط بقى الماركر كده كده كده، واعد ايه لكل صباع فيهم طلع لي 8. طلع لك على العدد اللي طلع لك ايا كان، بتقسمي العدد على 4. لو نقص منك رقم نقصيه من الصباع ايه اللي هو ايه الصغير. خلاص كده. احنا لاننا شغالين طبعا على اليد اليسرى فهعدل تاني شغلي، يعني هي مسافة كده وكده، تعدلي كده وكده عفوا. بس بريح بقى الصباع بتاعي بالشكل ده بالطريقة دي. لما باجي بقى اخد المقاس بتاعي وبعد العدد، احنا اتفقنا لكل صباع فيهم 8، وهنا ده هيكون بداية شغلي. والصباع اللي هو ايه الابهام بيكون مرتاح للداخل كده. خلاص. ملحوظة وناخد بالنا منها، عشان لو قستي وانتي مش عادلة وانتي عاملة الجوانتي كده، بصي لو قستي وانتي عاملة الجوانتي كده بصراحة هتكون ايديكي متأزمة ومش عارفة تتحركي، يكون مقفوش كده على ايديكي ومش مظبوط. لكن بالشكل دوت هيديكي راحة في الحركة. طيب هنيجي بقى نعد بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6 7 8. نحط الماركر بتاعنا ده كده أول واحد، دي رقم 1 ودي رقم 8. خلاص أنا كده العدد دوت الصباع ده مظبوط. بعد منه هعدل بس كده، دي الغرزة اللي هنا دي، عشان ايه انا ببقى عايزة اعرف المكان الغرزة، مكان الغرزة من مكان القفل. دي الغرزة الأخيرة، يعني أنا من هنا هبدأ العد 1 2 3 4. هنا هحط الماركر بتاعه من الناحية دي كمان، بعد بقى مكان العلامة بعد 1 2 3 4. يبقى هنا هحط الماركر بتاعي كده، عدينا 4 و4، يعني 4 من الناحية دي و4 من الناحية دي يبقوا 8. تاني بعد بقى هنا 1 2 3 4، هدخل هنا ومن الناحية التانية 1 2 3 4. 1 2 3 4.
وبعد بقى بعد كده الباقي 1 2 3 4 5 6 7 8 كده مظبوط. تعالوا بقى نقيس الجوانتي واحنا حاطين العلامات بتاعتنا. بسم الله. تعالى انت هنا، انت كمان، انت هنا مكانك، ايوه كده، اوعى تفك. خلاص بصوا بالشكل ده اهو. طبعا احنا لسه بندي سلاسل من الداخل، بيتريح لنا الشغل بتاعنا اكتر. انا كده حددت ايه، بصوا الصباع ده كده مرتاح، شغلي هنا اهو اهو، الصباع كده جاي بطريقة مرتاحة، اصابعي كلها مرتاحة ومقاسي مظبوط. طيب خلاص بقى هنفك الجلافز، هفكه وارجع لكم. رجعت لكم تاني وحافظت طبعا على ان الماركر يفضل موجود. انا طبعا كنت بحاول اقلعه من غير ما اغير مكان ايه العلامات بتاعتي. خلاص انا في المكان ده استعدل بس ايه الفتلة بتاعتي بالشكل ده. احنا كده طبعا كنا قافلين ايه بغرزة منزلقة، وعايزة اشتغل على المكان ده. هرتفع بقى سلسلتين او 3 حسب راحة ايديكي كده، 1 2، خليهم 3 عشان ايه المسافة دي تكون مرتاحة. هسيب طبعا، هشيل الماركر من هنا. رجعت لكم تاني واسفة طبعا الاضاءة ايه فصلت. وهشيل الماركر وهدخل هنا في مكان العلامة وهقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. هنيجي بقى هنا هرتفع عفوا 1 2، وفي نفس المكان اللي انا ايه كنت فيه هشتغل غرزة نصف عمود وغرزة نصف عمود على كل الراوند بتاعي بالشكل ده. لغاية ما اوصل ايه لمكان السلاسل. كده انا اشتغلت كام؟ ملناش دعوة بسلاسل الارتفاع. 1 2 3 4 5 6 7 8. هنروح بقى على ال3 سلاسل كمان نشتغل عليهم 3 نصف عمود كده، 1 2 3، وبروح اقفل في تاني سلسلة ارتفاع او فوق العمود النصف عمود اللي احنا اشتغلناه بغرزة منزلقة بالشكل ده اهو. بدأنا نشتغل الصباع دوت. هشتغل الصباع دوت بتاعي بنفس الطريقة، برتفع واشتغل لغاية ما اوصل بقى لنص الصباع، لان هو ده الصباع اللي احنا قلنا عايزين ايه نخليه لي غطا. هشتغل لغاية ما اوصل للارتفاع بتاعي. انا دلوقتي هرتفع سلسلتين وهمشي على السطر بتاعي كله بغرز النصف عمود. خلاص احنا محددين الغرز بتاعتنا، وبعد كده هقفل بمنزلقة وهكذا. طبعا بنوصل لغاية نصف الصباع. هكمل وهرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وبالشكل ده ارتفعت 3 سطور. وعاوزة اقول لكم ان انا رجعت السلاسل اللي هنا في النص دي 2 بدل 3. ليه؟ لان انا لما جيت اقيس ولقيت 3 سلاسل هيبقى كبير جدا وضخم الصباع، فاحنا مش محتاجينه، احنا عايزين بس على قد ايه راحة ايدينا. يبقى هنخلي السلاسل اللي هنا انا خليتهم 2، لكن انتوا لو طبعا حجم الايد اكبر هنخلي المسافة من هنا لهنا 3، فطبعا دي مباحة لكم. نخليها 2 نخليها 3 زي ما احنا حابين. احنا كده ارتفعنا 3 سطور. من نفس المكان اللي انا فيه هرتفع سلسلة. انا طبعا زي ما احنا شايفين انا بلف ايه بالشكل دوت. انا هنا ده الظهر بتاع الشغل وده الوش بتاعي. انا عايزة اشتغل هنا ارتفعت سلسلة ارتفاع غرزة الحشو. السطر دوت انا هشتغل فيه جزء بغرزة الحشو يعني مش بغرزة النصف عمود. هشغل فوق اول غرزة تقابلني كده حشو، كده 2 حشو، 3 حشو، 4 حشو، 5 ايه حشو. طيب انا اشتغلت كده على نص الغرز، يعني انا عدد الغرز معايا 10، اشتغلت نصهم وهم 5. بعد كده هشتغل سلاسل، دي 1 2 3 4 5 سلسلة، وهسيب ال5 اللي تحت دول
وهروح لمكان اول غرزة واقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. شايفين كده انا عندي المكان ده مفتوح. هنكمل بقى الصباع بتاعنا بشكل طبيعي. هرجع ارتفع بقى واشتغل بشكل طبيعي زي ما احنا بنشتغل لجهة الشمال. انا مجرد بس ان انا عملت كده لان انا كنت واقفة في المكان ده، فحابة ان انا اشتغل الجنب اللي على الظهر بالغرز الحشو، والجنب اللي هو يعتبر ايه قلب الايد بتاعتي يكون بالسلاسل بالشكل ده. هرتفع بقى ارتفاع غرزة النصف عمود 1 2. هشتغل على كل غرزة من الغرز السلاسل دي غرزة نصف عمود كده 1. نشتغل على السلاسل نفسها اهي 2 3 4 5. هيقابلني ايه بعد كده؟ هيقابلني الخمس غرز. هشتغل فوق كل واحدة فيهم 5 كده 1 2 3 4 5. يعني نص الغرز اشتغلناهم والنص التاني خليناهم سلاسل اشتغلنا عليه. في تاني سلسلة ارتفاع هدخل واقفل بغرزة منزلقة. نقيس بقى ونشوف فاضل لنا قد ايه عشان نقفل ايه الصباع بتاعنا. خلاص مش فاضل لي كتير. بصوا بس نعدل الصباع اهو. شايفين انا كده ايه نص الصباع عندي. اقدر ايه البس الجلافز واخلعه زي ما احنا شايفين. يعني احنا عملنا له ايه مجرد فتحه تخلينا تسمح لنا ان احنا نستخدم الاصابع بدون ما نقلع الجوانتي كله. هشتغل كمان سطر لان انا لسه شايفه ان المسافه هنا ايه. انا كل اللي انا محتاجاه ان انا اقف لغايه الاظافر، يعني هقف لغايه الاظافر بس. يعني هشتغل كمان سطر والارتفاع ده بيتهيألي ان هو يجيب سطر. هشتغل كمان سطر بنفس العدد 10 غرزه نصف عمود وارجع لكم نقفل اخر جزئيه مع بعض. رجعت لكم تاني وبالشكل ده اشتغلت السطر اللي اتفقنا عليه. في المرحله دي بقى هرتفع 1 2 وهشتغل كل 2 غرزه مع بعض. يعني ايه مع بعض؟ يعني بشغل تناقص. معايا حلقة بلف الخيط بيبقى حلقتين، بدخل في اخر اول غرزة الف الخيط واخرج. هخليهم معايا على الابرة، مش هلف الخيط واسحبهم، لا هخليهم معايا على الابرة. هلف الخيط تاني وادخل في تاني غرزة هلف الخيط واخرج. كده معايا ايه الغرزتين بالحلقات بتاعتهم. معايا 1 2 3 4 5. هلف الخيط واخرج من كل الحلقات مرة واحدة. تاني بكرر الف الخيط وادخل الف الخيط واسحب واخرج. تاني الف الخيط، مش هسحب بقى من اي حلقة، وادخل في الغرزة اللي بعديها واسحب الخيط واخرج. يبقى معايا على الابرة 5 حلقات بلف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة. تاني بكرر بقى لغاية نهاية الراوند بنفس الطريقة كده 1 2 عفوا 1 2. يبقى بدل ما انا كان معايا كام 10 غرز بقى معايا 5 غرز كده. الاتنين الاخرانيين ادي 1 2 واخرج منهم كلهم مرة واحدة، وهروح اول غرزة اشتغلتها واقفلها بغرزة منزلقة. نقدر نقفل بالشكل دوت. السطر اللي جاي ده نعمله ايه؟ مش سطر يعني، هنقفل بس كده ايه بالشكل ده بغرزة منزلقة من فوق، بس مش هيكون الشكل حلو. فاحنا هنسيب مسافة من الخيط وهقص. هسحب بالشكل ده من هنا ونجيب ابرة التنظيف او ابرة تكون ايه الفتحة بتاعتها واسعة تسمح لنا ايه بدخول الخيط. بدخل في كل غرزة من الغرز بالشكل ده وبسحب الشغل بتاعي كله، وادخل كمان بالابرة بتاعتي من الداخل. هنا عندي طبعا دي ايه صغنطوطة، بصوا سهلة ان احنا نقلبها كده مفيش مشكلة يعني. وبثبت بقى ايه الصباع بتاعي بالطريقة دي. خلاص
بالشكل ده. بأكد طبعا عليها بالخياطة اكتر واكتر. وبعد كده بقص. انا طبعا مش هقص دلوقتي، لسه هخيط تاني بس مش هطول عليكم، انا عاوزه اوريكم الشكل بتاعنا. بصوا اهو كده الجوانتي بتاعنا مقفول ونضيف من فوق زي ما احنا شايفين، ما فيهوش اي مشكله. حابه تقفليه بغرزه بابره الكروشيه ما فيش مشكله، بابره التنظيف او ابره خياطه وخيط وابره عادي زي ما احنا شايفين. انا عندي كده خلاص الجوانتي مقفول بشكل طبيعي. عايزينه ملبوس كده زي ما احنا عايزين، عايزين نخلعه ونتصرف طبعا باصابعنا بشكل طبيعي بردك ما فيش مشكله. ودي طبعا الفكره بتاعتنا اللي احنا كنا محددينها، ان احنا نعمل بعض الاصابع مفتوحة وممكن تعمليها في كل الاصابع. هكمل خياطة الصباع وارجع لكم تاني، بكده اكون خلصت الخياطة ونضفت الخيط بتاعي. بعد كده هنبدأ نعمل الاصابع الباقية. انا عندي هنا الصباع اللي جاي ده بلف الخيط بالشكل دوت، وهشيل الماركر وهدخل في الغرزة دي، هقفل الخيط عقدة وهسحب الحلقة دي من الغرزة بتاعتي. هرتفع بعد كده 1 2 سلسلة، وهلف الشغل بتاعي الناحية التانية، وهاجي عند مكان الماركر التاني واقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. عندي هنا بقى طبعا الخيوط دي احنا هنخفيها معانا، مش لناش علاقة بيها دلوقتي. عندي حاجة ناخد بالنا منها. انا دلوقتي عندي 4 غرز على اليمين و4 غرز على الشمال، يبقوا 8، والسلسلتين دول يبقوا 10. 10 زيهم زي الغرز اللي هي طبعا الصباع ده بالظبط. خلاص. طيب انا عندي المكان ده هنا هعمل فيه هعمل فيه سلاسل تاني هنا يعني واشتغل؟ لا، هيبقى فيه هنا فراغ، مش عايزين الفراغ ده. طيب هنتصرف ازاي؟ هنشوف دلوقتي. هرتفع 1 2، وطبعا ما بنعتبرهمش من العدد. هلف الخيط واشتغل على السلسلتين دول 2 غرزة نصف عمود كده. 1 2، هيقابلني الاربع غرز اللي هنا دول. طبعا المكان اللي انا قفلت فيه بمنزلقة ده اول غرزة عندي، يعني ما اقولش لا ده انا شغالة فيه، لا انا ما اشتغلتش فيه لسه. كده 3، ادي 1 طبعا من الاربعة، 2 3، واللي جايه دي رقم 4. طب رقم 4 هاخدها لوحدها؟ لا. بصوا هنا بقى، شايفين الغرزة دي بلف الخيط واخرج ومعايا 3 حلقات بتوعها. هروح الف الخيط تاني واروح بقى في المكان بتاع السلسلة الاولى هنا، هلف الخيط واخرج معايا كده 5 حلقات. هلف الخيط واخرج من 5 حلقات مع بعض، يبقى انا خدت الغرزة الرابعة مع المكان بتاع السلسلة الاولى هنا وعملت فيهم تناقص وخدتهم من فوق بحلقة واحدة. طيب هلف الخيط تاني سلسلة هنا اهو، هلف الخيط واخرج منها واروح بقى للغرزة بتاعتي اللي هي الاولى من الاربعة اللي على الشمال. هلف الخيط وادخل في الغرزة اللي هي الاولى دي والف الخيط واخرج معايا 5 حلقات، وعملنا كده تناقص تاني في المكان ده. بلف الخيط واخرج من 5 حلقات. بصوا عشان هي ما بقاش عندي هنا اي فراغ مفتوح معايا. بعد كده هروح اكمل ال3 غرز الباقيين كده. 1 2 3، واقفل في اول غرزة عندي. وما ننساش ان التالتة دي هي بردك المكان اللي فيه المنزلقة، ما تفتكريش انك اشتغلتي فيه قبل كده. اشتغلتي فيه المنزلقة لكن ما اشتغلتيش في غرزة نصف عمود. هقفل بقى بغرزة منزلقة، وبكده اكون خلاص جهزت الصباع التاني اللي هو الاوسط زي ما احنا شايفين. برتفع الارتفاع طبعا الخاص بالصباع، وطبعا بتقيسي على الايد او على المكان اللي انت راسمه عليه بترتفعي، وفي اخر سطر بتعمليه فيه تناقص زي ما احنا عملنا طبعا هنا. حابه تعملي كل الاصابع مفتوحه هتتبعي نفس النظام اللي عملناه هنا. حابه طبعا تقفليهم، انا هقفل طبعا الاصابع ال3 دول وهنفتح دوت، يبقى دوت ودوت بس اللي مفتوحين زي ما اتفقنا مع بعض، لان هم اكتر صباعين بنشتغل بيهم في التليفون او في القياده، او لو ماسكين قلم يعني زي ما احنا شايفين كده بالشكل دوت، هم دول اللي ماسكين بنكتب بيه. فانا هعمل ال3 اصابع دول مقفولين، وهعمل الصباع دوت مفتوح زي ده بالظبط. هخلص ال3 اصابع لان احنا خلاص دلوقتي عارفين ال3 اصابع شغلهم ازاي وبنقفلهم من فوق ازاي، وناخد بالنا ان الاطوال بتكون مختلفه. يعني عندنا الابهام بيكون زي ما احنا شايفين طوله احنا بنعمل على اساس طوله بالظبط. السبابه بيكون اقصر من دوت، والوسطى بيكون اطول واحد فيهم، واصغر صباع. طبعا احنا زي ما احنا شايفين كلهم اطوال متفاوته
لازم نشغل على اساس الطول بتاع الايد. تشغلي على ورقة زي ما احنا عاملين كده مرسومة، او تشغلي على ايديكي او ايدين الشخص اللي بتشغلي له ايه الجوانتي بتاعه. هنخلص بقى الثلاث اصابع الباقيين بنفس الطريقة، وارجع لكم نعمل اخر صباع مع بعض. لكم تاني بالشكل ده قفلت خلاص الاربع اصابع زي ما احنا شايفين. في الصباع دوت لما بنيجي نشتغل معلومة مهمة جدا، لما باجي اشتغل بشتغل على الاربع غرز هنا، الاربع غرز هنا، وبشتغل كمان على الاتنين اللي بيكونوا في الاتجاه التاني. يعني احنا في الصباعين دول، الصباع دوت لما جيت اشتغل عملت تناقص في الغرزة، خدت الغرزة اللي هي من الاولى من هنا مع غرزة من الاتنين اللي هنا، عملت فيهم تناقص، وخدت الغرزة التانية اللي هي السلسلة التانية من هنا مع اول غرزة من هنا. خلاص، علشان يكون العدد معايا ايه، هو التمانية، وبالاضافة للسلسلتين يبقوا 10، مش اكتر من كده. اما بالنسبة لهنا طبعا انا اخدت التمانية وبالاضافة للسلسلتين اللي هما يكونوا مشتركين ما بينهم وبين الصباع التاني. طيب بالنسبة للصباع اللي هو ايه الابهام، بجيب الابرة بتاعتي والخيط، هاجي نيجي حتى منين، بصوا من المكان ده اللي هو ايه يعتبر على الشمال، اول غرزة عندي اهي، وهنا السلسلتين، بلف الخيط واخرج من الحلقة دي، بسحب الحلقة دي من ايه على الحلقة اللي هنا دي اول غرزة انا دخلت فيها، وارتفع سلسلتين ومش هنعتبرهم من العدد. في نفس المكان اللي انا فيه هدخل الف الخيط واخرج، معايا 3 حلقات هسيبهم لسه. عايزة اروح اشتغل فين، عايزة اروح اشتغل في السلسلة الاولى اللي احنا واخدينها هنا، هلف الخيط واخرج، يبقى معايا 5 حلقات. خلاص باختصاري بلف الخيط واخرج من الخمسة مرة واحدة. فاضل لي هنا سلسلة هاخدها مع اول غرزة هنا، هلف الخيط وادخل في سلسلة رقم 2، الف الخيط واخرج، الف الخيط وادخل في اول غرزة هتقابلني في الاتجاه التاني، معايا 5 حلقات بلف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة. بالشكل ده بكمل بقى على بقية الغرز بتاعتي. احنا كده اشتغلنا كام، 1 2 دي كده 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، يعني على عدد غرز بتاعتي كلها، وعملت تناقص ايه في السلسلتين اللي على الشمال بالشكل ده اهو. ليه؟ لاني انا هيبدأ الصباع يضم معايا لفوق. بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. خلاص في المرحلة دي انا خلاص دلوقتي المفروض ان انا اقفل الغطا بتاعي، يعني انا خلاص هقسم بقى الصباع بتاعي. عايزة امشي، يعني انا معايا 12، همشي على 6 واسيب ال6 دول اللي هما في الداخل. طيب احط ماركر عندي، انا عندي فين، نعد من هنا كده 1 2 3 4. طيب انا عايزة ابدأ من هنا، لا من هنا اهو، نحط هنا، نحط الماركر هنا كده 1 2 3 4 5 6، ورقم 6 فين، هنا اهو. ليه؟ لان انا عايزة الغرز اللي بشتغلها تكون في ظهر الصباع بالشكل ده اهو هنا، او كمان ممكن نمشي غرزة، يعني اروح لدي وفي اتجاه التاني هبقى بعدها هنا كده مظبوط صح. خلاص انا دلوقتي بقى ايه، شايفين شكل الجوانتي مرتاح وجميل قد ايه؟ بس بالشكل ده حتى بصوا نجيب الشغل كده من الناحية دي
انا حتى كمان هنزل السلسلتين اللي انا ارتفعتهم وهعمل حاجة. المفروض ان انا اشتغل من هنا صح؟ همشي بقى بمنزلقة هنا وهروح لاول غرزة عندي بمنزلقة وارتفع سلسلة واشتغل بداخلها ايه غرزة حشو كده، واحد واللي بعدها واحد يبقوا اتنين تلاتة أربعة خمسة. احنا فوتنا واحدة من هنا، عايزين ستة، يبقى هنشتغل هنا كده واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة. لأ نرجع دي كمان ونشتغل من عندي دي، نوسطن الحكاية يعني. هرتفع سلسلة وهمشي بقى ايه واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة. المكان اللي أنا بشتغله يكون ظهر الصباع، تمشوا بمنزلقة بقى لغاية ما توصلوا للمكان اللي هو في ظهر الصباع. بعد كده برتفع واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة، عدد الغرز الباقية، وهروح فين؟ عند أول غرزة أنا ارتفعتها وأقفل بغرزة منزلقة. خلاص كده بصوا اهو. حابين تريحوا أكتر بس هي هتكون مرتاحة على فكرة اهي. هرتفع بقى واحد اتنين وأبدأ أشتغل بطريقة الشغل بتاعنا. الارتفاع ده ماليش علاقة بيه، هشتغل هنا بقى ستة. ادي واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة. يبقى كده خلصت السلاسل، واروح للست غرز التانيين اللي هما الحشو دول، اشتغل فوقهم ست غرز نصف عمود كده، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة، واروح اقفل بمنزلقة. بصوا اهو هتلاقوا ايه الصباع بتاعي، نشوف نعمل تيست ونشوف اهو مظبوط كده، ده اللي انا عاوزاه. شايفين اهو الصباع بتاعي ده، الفتحة اللي انا محتاجاها من هنا اهي اهي. خلاص انا هشتغل سطر كمان والسطر اللي بعده هقفل بقى خلاص بقى الصباع بتاعي ونشتغلهم مع بعض ونفنش الجلافز بتاعنا او الجوانتي بتاعنا مع بعض. واحد اتنين وهشتغل على كل الغرز كده، واحد اتنين تلاتة، مش هطول عليكم وهسرع، أربعة خمسة ستة سبعة تمانية تسعة عشرة حداشر اتناشر. السطر اللي جاي هيكون كله تناقص. تناقص ازاي؟ باخد كل غرزتين مع بعض اتنين سلسلة وبدخل كده ألف الخيط وادخل أول واحدة، ألف الخيط وادخل تاني واحدة، معايا 5 حلقات بلف الخيط واخرج منهم كلهم، وبكرر بقى ايه نفس المسألة. ادي واحد اتنين يبقى كده تاني تناقص، واحد اتنين يبقى تالت تناقص، واحد اتنين رابع تناقص، واحد اتنين كده خامس تناقص، واحد اتنين سادس تناقص، وبقفل بغرزة منزلقة في أول غرزة اشتغلناها. بسيب مسافة من الخيط، ابرتي قمت الإبرة ورجعت لكم. بس قبل ما نطلب من الإبرة بنخرج من الحلقة اللي على إبرة الكروشيه. بس كده بالشكل ده خلاص. بخش في كل الحلقات
وأقفل الوش كله بشكل حلو ونضيف، وبدخل من الداخل بقى ايه اثبت الشغل بتاعي. هثبت طبعا بعدين، مش هطول عليكم اكتر من كده، وخلي الفتله جوه عشان ما تفكش مني. ونشوف الجوانتي بتاعنا. لا كده انا لابسه عكس. بسم الله. خلاص كده، خلاص الجوانتي بتاعي مظبوط مرتاح من كل الجوانب اهو. الصباع بتاعي اهو، ده كده جوانتي مقفول صح. كده الجوانتي عندي صباعين مفتوحين. حابين تركبوا بقى هنا اي حاجة تقفلوا بيها المكان ده مفيش مشكلة. حابين تقللوا في عدد الغرز اللي فوق، هتعملوا بدل ما تعملوا 6 سلاسل هتعملوا 5 أو 4 زي ما انتوا حابين. دي كانت فكرتي النهاردة، وكمان اهو عشان خاطر نبقى برضك فكرتنا واضحة. دي كانت فكرتي النهاردة اهي، فكرة الجوانتي طبعا بأصابع مقفولة. لو حابين تعملوه كله مقفول، لو حابين تعملوه كده بالغطا او الجراب دوت الكفر دوت اعملوه. اتمنى الفكره بتاعتي النهارده تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.